عليكم السلام. لازلنا مع الحديث الكاذب عن ان المرأة ناقصة عقل ودين، ونحن في الحلقة الثانية، واللي هو بيقول فيها بقى هم بيسألوه قلنا وما نقصان ديننا وعقلنا يا رسول الله؟ قال أليس شهادة المرأة مثل نصف شهادة الرجل؟ قلنا بلى. قال فذلك من نقصان عقلها. هو طبعا بيتكلموا عن الآية اللي هي في سورة البقرة، وده هنقف معها شوية ونوضحها. أولا، الشهادة هي عبارة عن أن تشهد، يعني أن تكون موجودا وتشهد بلسانك عن شيء رأيته بعينيك وسمعته بأذنيك بحواسك وانت موجود وانت شاهد. هنا بقى لا فرق بين الرجل والمرأة. فلما نخش على القرآن الكريم هنلاقي ان ربنا سبحانه وتعالى بيحرم كتمان الشهادة بالنسبة للرجال والنساء، ويقول ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، في نفس الآية 283 اللي هي جاء فيها موضوع الشهادة على إثبات الدين. وربنا سبحانه وتعالى بيوجب الصدق في الشهادة ويأمر وينهى في يعني يا الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط، وكونوا قوامين بالقسط شهداء لله في سورة النساء وفي سورة المائدة. والشهادة مذكورة في كل حاجة في القرآن الكريم، يعني شهادة في الوصي على المال اليتيم يقول لك فإذا دفعتم إليهم أموالهم فاشهدوا عليهم، وفي الشهادة في الطلاق واشهدوا ذوي عدل منكم. ده كله للرجال والنساء مطلق، ما قالش النساء لا. وحتى الشهادة في العقوبات، يعني في الزنا لازم 4، والقذف للمحصنات إذ فدماتم ب4 شهداء فجلدوهم 70 جلدة إلى آخره. لا، كله الشهادة فيه للرجل والمرأة. هو بس دي في موضوع الشهادة في المعاملات التجارية في أطول آية قرآنية اللي هو استشهدوا شهيدين من رجالكم فلم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما وتذكر إحداهما الأخرى. هنا بقى نتوقف سريعا في الموضوع ده. احنا عندنا التشريعات في القرآن الكريم لها 3 درجات. الدرجة الأولى الأمر والنهي، اللي فوقها الأمر والنهي بياخد على حاجة اسمها القاعدة التشريعية. فالقاعدة التشريعية هي اللي بتحكم أو بتحكم الأمر. زي مثلا ربنا سبحانه وتعالى يقول لك وقاتلوا في سبيل الله، ده قاتلوا ده أمر. في سبيل الذين يقاتلونكم ده القاعدة، إذا ما لا تقاتل إلا في سبيل الله، يعني قتال دفاعي. فهنا نفس الحكاية، يعني هنا لأنه أمر فجاء التعليل بتاعه أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. طب افرض لم تضل ولم والاثنين كانوا صحيين، افرض ان احنا بنسجل هذا بعقد بكذا بشتى التسجيلات، اذا هنا لا يعني تكون شهادة المرأة كمثل شهادة الرجل. ليه؟ لأن هنا العلة لم تعد موجودة أو السبب لم يعد موجودا. إذا تأكدنا من صدق الشهادة ونزاهتها يبقى في هذه الحالة تكون شهادة المرأة مثل شهادة الرجل، لأن احنا كده بنتعامل مع أمر تشريعي مش مع قاعدة تشريعية. وعليكم السلام.